اليوم نزورو قسنطينه وندوقو رفيس القسنطيني، هاد le plat اللي ديما حاضر في المناسبات كيما العراس والعياد وكامل les occasions تاع الفرح، يجي بزاف بنين بريحه ماء الورد وبنه العسل والزبده. تبعوا معايا نشوفوا la recette. في جفنه كبيرة ندير 3 كيلات سميد متوسط، نص مغرفه كبيرة ملح، نخلطهم ونزيد عليهم كيله غير ربع زبدة ذوبتها وخليتها تبرد، وزدت كملت عمرت الكيله بالزيت، نصبليهم مليح ومن بعد نجمع كلش ب un mélange تاع الماء وماء الورد ماشي ما زهر، حتى نتحصل على عجينه طرية كيما تاع قلب اللوز. نحط كلش في سنيوه ونرقعها مليح من الفوق ونقسمها باش كي طيب تجيني سهلة باش نكسرها. نحطها طيب في ال four اللي كنت شعلته من قبل على 200 درجه ونخليها تحمر مليح، وال four شعلت له من الفوق ومن التحت. بعد ما طابت وحمارت مليح نكسرهم باش نتحصل على des morceaux صغار، نرحيهم مليح مليح حتى يتفتتوا كامل. نحط كلش في غربال ونغربل باش اذا قعدوا des morceaux اللي ما ترحاوش مليح نعاود نرحيهم. وفي هاد l'étape تقدري تاخدي une partie وتكونجليها، والباقي نشمخوه ب un mélange تاع الحليب وماء الورد، كيما قلت لكم ماء الورد ماشي ما زهر. نشمخ كلش كيما نشمخ طعام، بصح الرفيس يشرب اكثر من الطعام، نخليه ينشف ومن بعد نفورو 20 دقيقة. كي نحيه نزيد نشمخو بالحليب وماء الورد ونفورو زوج مرات واحد اخرين، هكذا نكونوا شمخناه وفورناه 3 مرات. في la fin نزيد عليه مغرفه كبيرة ونص زبدة وشوية عسل ولا sucre glace وشوية جوز مكسر، نخلطو مليح باش تذوب الزبدة ونديكوريه بال sucre glace. ندير خطوط كيما راكم تشوفوا ونزيد les fruits secs. هاولي كيفاش جا، نقدموه بالبن وبالصحه والراحة.